يجي ابن حلال وياخذك من عندنا، شو تزوجين؟ شو تقولين؟ والله ابويا بكيفك. انا خاف اتزوج امي. امك ابويا خسه. ليه؟ وانا زلمة كبير، وانت شو تقولين بعد ابوي؟ ابويا بكيفك. شو تقولين باكر بنتك؟ نعم الله عليك، هم خرتها تنتين احسن من عندك. ابويا بكيفك. بركة ابويا، بركة الله بالحلال يجينا هسه ويدق علينا الباب، ولانها صايرة بعد ابوك. الله حبيبي. يا الله. من هو؟ من هو؟ شنو هو؟ من هو؟ ولا غايب، من هو؟ شنو هو؟ عني ابو علي، انتم البث تعرفونها؟ شايفينها؟ إيه شايفين هذا علاوي رايح. شايفه بعد اخوك؟ يعني مش بيت ابو كامل. وين بعد عمك؟ يروح البيت عمه وشوفه. بيت عمه وشوفه. هسه احنا نتوكل بالله. ان شاء الله. شو يحجبوها يعني عادي. إيه عادي. انت قلت لي قبل شوي ابوها عصبي؟ ايه قلت لك ايه. هذا روح اعطيه فيها مدمد ابوها. بكوي ضمانه. يا الله. بس عليك يا يا الله، السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ شلون زين؟ تفضل. ابو علي. لا ابو علي. لا مو ابو علي. ما عليك عمي. اليوم. ابو علي. فارو البزون. تفضل تفضل. البيت وين البيت؟ تفضل. اهلا وسهلا. يلا. مين عمك؟ ها؟ مين؟ عم احنا جايين من الباب. تفضل تفضل. شوي شوي. قوموا قوموا عند حريم، قوموا. وين قاعد ابويا؟ ولا لا. وين؟ تولد. والله يما قلت لي. يا الله. تفضل استريح استريح. يا الله. دين مال دجاج هذا بيتك؟ وانت تقعد بالطين. يا الله. لا لا يمكن. عم الله بالخير عليك. الله بالخير. عمي عندك بنيه الله يسلمها. منين البنية؟ حسنه ما ادري شو اسمه ملص. حسنة لا طالعة لا ماشية، وين عرفتوها عم حسنة؟ عمي رقمناها بالعشار، شو القضية؟ ولا شيء من عمامه وعرف البيت. ولا قسمه الدنيا قسمه. يا جيران بيت وينه؟ هسه بيت بيض، بيت الغار، البيت الوجه، وانا عندي شغل. انت يا هو انت منين؟ عم ابني. هذا زين. شوف ما دام مبتسم خطير. ابو علي. ابو علي. وانت علي شايف كوثر اسمه علي. ابو علي ابنك هذا الكبير. اي الله يسلمك. عم عندك بيت نقدر نشوفه؟ احنا ما عندنا شغل. شو انت مستعجل معنا؟ عندي الباخرة مدنشره، شو العلاقة؟ سحر البيت خل نشوفها حتى نتوكل بالله. جوز ما تعجبنا، جوز بيها ضربه، جوز والد امريكي. الانسان بعد ما عندك في وقت. حبيبي صح انا ما ادخل هالسؤال، انا من شفتك من لعبه روحي، لا يرجع، سهل البيت الله يسلمك. عم انا اسولف لكم انا بنت لا ما اشوفه. عمي لا مشوفه ولا طالعه ولا راكضه ونعرفها. ايه. زين ونستنى عليها بالمنطقة. بنت مضبوطة. صح المضبوطه. عمو تعال وين؟ تعال. حسنة. والله تعال عمي تعال. انا ما تبوش قاعد بطين. الله بخير عم حسنين. ولا عمي. لا. ليش؟ شنو؟ عرقت. كثير. عم هذا المرحوم. ايه. عمي نعم. المرحوم وين؟ جايك هذا المرحوم هذا كان بلن. مين؟ بدي خطبك. إيه. والله مبينة اخوي بنتك ما طالعه. لا. وحاطط ليش عليه ما طالعه. مثل عمها. عمي تعال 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 بسرعة مرغصتك ابو علي. ابو عليوي. عم هاي البت. ايوه. انت قابل بها؟ ايه يا عم راضي. شفت بها حلو؟ انت ما كذا مراوي. ها؟ شفتها بالطريق وعجبتني. عجبتك. اي نعم. وانت راضية؟ لا انا اريد لو ضابط لو عقيد. كذي. اي والله. ضابط. ايوه. والله مدري خذاش. ليش تضربني؟ قوم انت قاعد. عمي هاي المرحومة، هذا المرحوم بنتك ما ترضى ابو عليوي. خل تجي يا تعال ابويا تعال. تعال تدري لا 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 إيه ما شلون بنت الزلم وبنتك ما طالعه؟ تعال امي تعال يا اخو. تجي عندك. اقعد بسرعة يلا. اقعد اقعد. عمي ما طالعت ها؟ ما تعرفين ايش تبدين ابوي؟ انا ضابط عقيد كيفك والله. يعجبك. كان انا شايف لك. روح حط حط بنتك. وانت تعال تعال تعال. صار الساعة ضابط وضابط. وقف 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 وقف. الله حظك وحظ الضابط. وانت ابو الولد ابو الولد. ما اريد اضرب. يا ضابط عقيد. ما شفتوا. ما شفت ابدا. ما شفت. تردي عقيد مو؟ تردي عقيد.